سلام. Alors انايا رحت بلا فيزا، بال passeport تاعي زيري، ما demandاو مني والو. كنت خايفة مع الاول في la douane، قلت دوك يحكموني ويقولوا لي علاه جيتي. والله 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 3 مرات ما demandاو مني حتى حاجه، ما قالوا لي مني حتى حاجه. انا قلت دوكا يدوني زعما dans une chambre ويقولوا لي علاه جيتي، لمن جيتي. صح نعمر واحد la fiche كيما تاع الكوفيد، يقولوا لنا ديروا l'adresse وين رايحين وراح نقعدوا. ما سقساوني شحال راح نقعد، ما سقساوني والو. Par contre انا رحت لواحد البلاصة اسمها ازرو، vu que انا étrangère déclarيت في la commissariat اللي راني فيه هنايا، وهذا مكان. حبسونا مرة في barrage، شافوا ال passeport تاعي رجعوه لي، ما vérifiاوش même pas. هذا مكان، voilà، ما يdemandو منكم والو. Par contre انا عندي titre séjour français، رحت جيت باري فاس، فاس باري، ما عقب ما رحت، ما جيتش من الجزائر direct. انا علاش عجبتني المغرب؟ علاش انا تهضروا لي على المغرب وما المروك؟ انا اختي العزيزة المغرب انا ما عندي ما دخلني حبيبتي في السياسه، انا ما عندي ما راح لي في السياسه. علاش هما ما يخلطوش؟ نقول لهم جزائريه، يقول لك اوه مرحبا مرحبا يا لاله. يقولوا لي شو سمعي الزليج وتيا وجزائري. ابدا ما عندنا ما دخلنا في السياسه، ما عندنا ما رحنا في السياسه. OK، انا انسانه جاية نحوس في هذه البلاد، بلاد سياحيه، انا نمثل الجزائر وهما يمثلوا بلادهم. كاش ما شفت oui نقول لكم، كون ما تهلاوش ترك oui ترك يشوفوك ماني ماني، لا معاملة ولا ضحكه ولا والو، اسلوبهم كي نقول لكم كارثة. صح هنا المغرب البنات يعاملوك احسن معاملة. الضحكه، شوفوا من كيما نقول لكم من ال manager، من المدير، من كل يضحكوا لك في وجهك. ما كانش التكبر، ما كانش هذا خير من هذا. انا شفت العكس تماما على واش كنا نشوف. هذه هي صحيتي تعامل. احنا ما عندنا ما راح البنات في السياسة ولا في ندور لكم، ها ما عندنا ما راح لنا يا اختي احنا في السياسة ولا ال politique. واش راح لنا احنا بينهم بين الدول؟ احنا نهضروا على الشعوب، نهضروا على المعامله، نحكوا على اللسان الحلو، على الظرافه. رحت les hôtels في البلاد وما كانش هذه المعامله. ما هنا ظريفين رواحي، شوفي الماكلة كاينه، الخير كاين، ماشي غالية بزاف. هذه هي، انا عجبتني. قبل هز عليهم نظره صراحة ماشي مليحه، mais كي جيت شافت عيني ما دركا واحد ما يزيد يقول لي مغاربة فيهم وعليهم وماشي ملاح وفيهم. شافت عيني غير كل خير. ما شفتنا في القفاطن ب 15 و20 مليون، روحي هنايا شريه original بالمغرب جديد الاخر تاع الاخرين، فهمتي؟ تبيحوا لك ب 2000، 2000 درهم تاعهم، يعني même pas 200 ولا 180 pound. قفطان قفطان، فهمتي؟ اللي راهم يبيعوا لنا فيه حنايا ب 12 و10، هذوك الشابين كيما نقولوا بالسمسم ومحروجين ومطروزين وثقيل وكيما تاع دنيا بطمة، وكيما ما يفوتش 4 ملايين يا جدكم بالدراهم الجزائر، ويجيبوه للجزائر يبيعوا لنا ب 10 و12. قسما بالله الجلابات هنا البنات غير هما. جلابه منيش عارفه بشحال هنا تلقايها غير 50 اورو ولا 40 اورو ولا. ما كاش حاجة كيما قلب المكان. انا قلت له نعود نجي هنا نزيدش نشري هنا القفاطن وجلال من بلاد واحدة اخرى، هذه بلادها. انا نموت مضروبة على الجلال، نموت نحب الجلابيات. طلعي الكارت.